القفه هلت؟ وين هليتوا معاهم؟ والله ريتك هكا متعدي، والله ريت القفه direct جيتكم. مشاهدين قناة حنبعل، عسلامتكم وين ما كنتوا تتبعوا فينا. عرفتونا شكون؟ هي عرفتك، قفت رغدة. عرفتها؟ عرفتها. ما يراجعت. هذا الكل للعائلة اللي بنمشيو لها ما شاء الله. اللي باش يكتب له صحابي. انا فرحان بيك، نعطيكم شوية مخارق قدام معك. خير يا رب. احنا وين؟ في جندوبة. وين؟ في جندوبة بلاد الخير. نابل البرقدين ونابل الزهر. هذوما زوز سبناخ. عافي عافي. هذوما زوز تابع. هذوما زوز معدنوس. هذوما زوز كلاف. عافي. هذوما شكون باش يحني راسه بالبتراف. عسلامة. يا مرحبا يا مرحبا، باش نعاونوكم. نهاركم زين. بالزين والعين. شوفي قلبك كبير ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. صحة وبالشفاء، وإن شاء الله كل عام وأنتم حيين بخير. توا فهمت علاش يقولوا لي امشي لل supérette امشي لل supérette. بارك الله الله أحد ما شاء الله، القفة عامرة فيها كل شيء. هز اللي يساعدك، حانوت كاملة قدامك. يعيشك يا مدام. اليوم أول نهار قفة، ادعينا دعوة خير. ربي يهنيكم وربي يعمرها معاكم. مرحبا بك. يستر. والقراوة الكل يحبوك. ربي يبارك لك. وجه الخير جا في شهر الخير. ربي يخليك، عايش خويا الغالي. القفة اليوم عندنا في جندوبة، الماشي خاطر الجاي والجاي زاد شوية. أنت متزال ولا دار نشوف. التونسي للتونسي رحمة، اللي بلاش انتوما هذه ما تبات في حتى بلاصة، بيكم انتوما توصل ان شاء الله امانتكم للعائلة اللي تستحق لها. وربي يحييكم.